الو. يا روح امك. الو، وينك؟ شنو تعمل؟ هاني نستنى في وليدي باش نطيب له شهواته وندلو كيما يحب، شي حاجة. شي كسكسي من يديتك. هذا اللي بيك اليوم نقضي لولدي. يا ربي يخليك ليا. قول لي توصي شي حاجة. سلامتك، وقتاش مروح؟ هاني ماك 3 4 ايام نروح ان شاء الله. ربي يجيبك على خير. صباح الخير خالتي حليمة. صباح الخير بنتي. لاباس؟ في بالي باش ناخذها بالقدر اللي تحب عليها، نعمل لك surprise يا اخي، هاك فوق بيا.